هيا اختي فهمها انه مو بس الحنفية مضروبة، الكوع الجواني مفجور، بجوز نضطر لغيره. ها حكيها بالانجليزي. ايوه ولا يهمك. Look mister, what's my name? I don't know. I don't know. اهلا وسهلا. I don't know. ركزي معي. بوري، مو بوري بوزة، لا مو بوري بوزة، بوري، بوري هون is فلع فلق فلق يعني ايه تذكرت. زماسورة، هي ماسورة، زماسورة is مكسورة. يا سلام، شو لك ريتني بقبرك على الانجليزي. ها لك يا زلمة اسمع شوي حتى السين مالت الحكي الانجليزي. هلا غير انه زماسورة is مكسورة، هلا the water is بينوفر، يعني بي يعني عم يفرفر، المي عم تفرفر، المي هون عم تفرفر عنكم. I don't understand. يا عيني عليكي. هلا بقى بكره، يعني بقى بكره، بقى بكره بيزوز، يعني بيزوز انا ومطيق نهط زابوري، not بوري بوزة، نهط زابوري هون and هون، هون and هون. لك ريتني بقبرك شو ضريع بالانجليزي. ليك المخلوقة ما فهمت عليك شيء بلاقي. ايوه با بكره، با بكره نهط، بزوز نهط زابوري هون and هون، هون هون and هون، هون and هون. ولك ليش عم تعيط عليها؟ شو طرشة المخلوقة؟ على مهلك، فهمها مثل العالم والناس، فهمها شوي شوي بالانجليزي يلا. طيب بالكم هلا بيتي ماما. وليه على اختها بتحكي عربي؟ يعني انت كمان حبكة تشغلنا عند جماعة كور مدري فلبونية مدري سريلانكية.